على مر العصور جادت هذه الأرض المعطاء بنبيذ فاخر، فمنذ 5000 عام ابتكر الفينيقيون حروف الأبجدية وصنعوا شراب الآلهة هذا. هؤلاء البحارة والتجار المهرة الذين صدروا جرارهم ناشرين أثير نبيذهم في أرجاء حوض البحر الأبيض المتوسط. في قلب وادي البقاع في مدينة بعلبك يشهد معبد باخوس الذي أقامه الرومان تكريماً لإله الخمر على أهمية ثقافة الكرمة في تاريخ لبنان. هنا يقع شاتو كفرية وسط هذه الأرض الكلسية والصلصالية التي ترتفع 1000 متر عن سطح البحر، متمتعة بأشعة شمس استثنائية، فينتج شاتو كفرية نبيذه من الكرمة المغروسة في مساحته الخاصة. ومنذ العام 1946 في هذا المكان كرس ميشيل دو بيستروس حياته للنبيذ وبنى قصره على تل روماني تاريخي يشرف على وادي البقاع. على مرمى حجر من هنا تشهد مقابر ظهر المغر على الوجود الروماني في القرن الثالث بعد الميلاد. في العام 1951 غرسة زرعت الكرمة بعناية ودقة على مساحة 9 هكتارات، فموسم تلو موسم نمت هذه الكرمة بانسجام تام مع البساتين والطبيعة المحيطة بها. أما اليوم فتمتد الكروم على مساحة 430 هكتارا. منذ العام 1979 أصبحت الخمارة الواقعة في قلب الكروم الموقع الأفضل لولادة النبيذ، فهنا تتبلور حبات العنب وتتحضر لتولد من جديد عبر تحولها إلى نبيذ فاخر. في هذه الأقبية ينضج النبيذ النفيس فيبلغ ذروة كماله داخل البراميل المصنوعة من خشب السنديان. سنة بعد سنة تعمر زجاجات النبيذ في غرفة الكنوز فتكتسب جوهرا نقيا. فمن قطاف العنب إلى التعبئة في القنان الزجاجية، سر هذا النبيذ يكمن في الشغف والمعرفة والنضوج فيعطيه مذاقه المخملي. The vine grower who lives in his vine becomes its soul. He loves it. He visits it and communicates with it. The vine feels it and returns it well. This soul translates itself daily by a vision of the future. It is the source of dynamism, of evolution. في العام 1987 بدأ شاتو كفرية يصدر نبيذه مما يسمى بمرفأ الفينيقيين كيدي فينيسيان. إن نبيذه العالي المستوى حقق نجاحا دوليا منقطع النظير، جوائز عالمية تشهد على هذه الشهرة الواسعة، كما أن شعاره سامبر أولترا يحدد فلسفته التي تنشد الكمال. A great wine enchants the mouth in what we may call an initiating travel. It relates the birth of the fruit, namely the grapes, but also the rebirth of a terroir and the blossoming passion in human beings. A great wine is eternal. It is in whole a melodious poem that embodies our senses. وكما تختار ريشة الفنان ألوانها، كذلك يختار العنب من الكروم المتنوعة ليؤلف نبيذا فاخرا ذا طعم مميز. ومع كل موسم جديد تكتسي زجاجة النبيذ الأحمر المخصص للحفلات بلوحة فنية رسمتها رسامة لبنانية معروفة. أما النبيذ الأبيض فكل موسم من بلان دو بلان مستوحى من إحدى روائع الأوبرا كأوبرا كارمن.
تلي قطرات الندى الصباحية أشعة الشمس الذهبية، فتنفح الحياة في العناقيد التي تستقي الغذاء من هذه الأرض المعطاء. يوما بعد يوم، سنة بعد سنة، أعطى شاتو كفرية هويته للنبيذ اليوناني. شاتو كفرية تربة، روح